السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد. جبت لكم بليغات وبثلاثه الاشكال ديال الزنجلان، كيجيو ما شاء الله عليهم. المقادير عندي 500 غرام ديال الدقيق، يعني نص كيلو، جوج زلايف. بغيتو تعبروا بزلافه، بغيتو تعبروا بالكيلو، نص كيلو ديال الدقيق او جوج زلايف ديال الدقيق، مع واحد المعلقة ديال القرفه صغيرة، ومعلقة ديال الخميره ديال الحلوى صغيرة، معلقه كبيرة عامرة ديال حبه حلاوة والنافع والبسباس، جوج زلايف ديال الزنجلان. الكمية ديال الزنجلان قد الكمية ديال الدقيق كيف كيف، نص كيلو نص كيلو. هنايا كندير النواشف هما الاولين، واحد شوية الملحة ضروري، من بعد نخلطو النواشف مزيان. هنايا عندي 3 المعالق عامرين ديال الزبدة او كاس مذوبه، من 2 معالق ديال الزيت، كنخلطوهم. من بعد ما كيتخلطوا كاع العناصر كنزيدوا واحد صفر بيضة، غير صفر ديال البيض، لان البيض كيطلق الكشكوشه ملي تكونوا تقليوه. صافي غادي نكون هنايا 2 معالق ديال الخل صغار او معلقه كبيرة، ما زهر نص كاس. غادي نزيد واحد الكاس ديال الماء نجمع به العجينة. هنا من بعد ما جمعت العجينة صافي غادي نقطع واحد كويره منها ونديروا واحد البلاستيكات جوج او الكاغط ديال الفران حتى هو كيساعد، غير باش ما تلصقش. وصافي الكاغط ديال الفران او البلاستيك كتساعدك حتى باش تطلقيها وباش تهزيها. صافي من بعد شديت هاد الكوادرو بقيت نعبر به، جاتني كبيرة البليغة، خديت واحد الكوادرو اخر عبرت به، او تقدروا تشرطوا عاه هكاك الا ما توفرش عندكم هذا. وهذا هو الشكل ديالها، كنشدو صبيع وكنلوي وحده على وحده، كنبداو نحطو. ضروري تخليوها حتى تنشف جوج سوايع ولا باش كتبقى قابطه ديك الفورمة ديالها. هنايا غادي ندير معكم الشكل الثاني، شي دائرة عندكم كنطوو هكا في الاول ونوليو نديرو لها هكا، كتجي الشكل ديالها بحال هاد. ساهلين الشكيلات، والصراحة كتجي بنينه هاد ديال الزنجلان، كتجي غزاله، ما فيهاش حتى الصراحة ما فيهاش المقادير بزاف كما الشباكيه. هذا الشكل الثالث كنلويو على جوج صباع ونوليو نزيدو الصبع الثالث. صافي حد هنا كنقطعو داك اللي شايط. هذا هو الشكل ديالها. كتجي غزاله. الشريط كنت رققته ولكن ما جا زوين، هكا شوية غليظ جا مزيان. هادو هما شكيلات، 3 الاشكال. ما شاء الله كتخرج، عطاتني 3 البلاطويات ونص مزيان. انا خليتها 3 السوايع عاد بديت نقليها حتى نشفات مزيان. صافي هنايا بديت كنقليها عادي، عا ما تخليوهاش تحمر بزاف لان الزنجان غادي يتحرق. الزنجان في الاول راه ما كيتحمر لا والو، كديروه هكاك لان غادي يتقلى. صافي من بعد في العسل كنخليوها شوية الا ما طابت القليه الاخرى، ومن تجيو تحطوا القليه الثانية نقصوا لها البوطه راه دغيا كتحرق. هذا هو الشكيل ديالهم. هنايا شديت شوية اللوز، واحد الكاس ديال اللوز سلقته وقليته وعمرت به دوك البليغات ودوك الشكيلات الاخرين. هذا هو الشكل ديالها، تنتمنى تنال اعجابكم. جات ما شاء الله بنينه ومنسمه وفتيه في نفس الوقت. بارطاجيو الفيديو اللي عجبكم مع الاهل والاحباب، وما تنسونيش من like واشتراك. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. شاركت معكم بليغة ديال الزنجلان مع 3 الاشكال، وعواشركم مبروكه، يدخل عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله وطول العمر. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. نخليكم مع الفيديو. رمضان ليتك دوما قريب، رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة.